وبقى فيا الحال حيت ما مشيتش لريال مدريد. من 2017 هما تابعيني، كل عام كيجي عندي بيريز باش يسني معايا، ولكن ما كنبغيش. وعلاش ما كتبغيش يا راس الطارو؟ كيشدك الوجع؟ اودي راه كاينه ظروف. ظروف معنوية ولا لا؟ ماديه. تقول هادشي هو اللي مخليك معانا في باري. واش شحال راكم عزاز عليا، راه هادشي خارج من القلب. خارج من المصرانه الزايده. انت كتشوف الفلوس كتحل فمك كتولي تريك، والله يجيب لك الشيفه. السي خليني مريض، شكون اللي قال لك دعي معايا؟ ما عرفتيش امك علاش كانت كتوحم قبل ما تولدك؟ والله اعلم، يكون على الفاخر زعما. ولا لا؟ على الرملة. ولا لا؟ على السيمه. ولا لا؟ على الكياس. ولا صاحبي تبان امك طاشرون ديال البناية باينة كانت كتوحم على الدولار. راه بغيت نمشي للريال باش حتى انا ندي الحذاء الذهبي، ولكن راه بغيت حتى الفلوس، وانا كيبان لي هاد الساعة نبقى غير في باري. واش تي لا ربحتي بلغه مع باري انا نعطيك بانطوفه من عندي. واش تي غتا ما غتمشي لا الريال لا غيرها. وفين غنمشي؟ وكاع.